هذوما كمشة محللين في القنوات التونسية كانوا هما السبب الرئيسي باش خرج كاردوزو من الترجي. كاردوزو باش يوخر بينا 10 سنين التالي، وذكروني مليح. ضد كاردوزو. bien sûr. هذوما اشباه المحللين اللي كل يوم يمدوا في وجوههم في القنوات التونسية كانوا السبب الاول والرئيسي باش حطوا الضغط الكل على ادارة الترجي وعلى راسهم حمدي المدب باش خرج كاردوزو من الترجي. لو نحكيو خرج من الترجي خاطر عامل زوز تعادلات وهزيمة في البطولة بعد ما عمل معاك نهائي دوري ابطال افريقيا 2024 بالرصيد البشري هذاك اللي تتفكروه، عمل به نهائي ضد الاهلي وكرة رودريغو في رادس وضربه جزاء في مصر وتعديت وخسرنا نهائي. اما كاردوزو هذاك وصلوا قالوا عليه المحللين هذوما اشباه المحللين هو حماس. هيا سيدي، ما صاب جينا كلنا حماسه. الحماس اللي تحكيوا عليه عامل ثلاثة نهائيات متتالية خسر منهم زوز، وتحب ولا تكره هذه باش يهزها ضد بركان ولا ضد الجيش الملكي. اما باش تعرفوا اللي راكم انتوما صفر، ما تجيوش محللين وما عندنا حتى محلل قادر يحكم ولا يعطي رايه في حتى مدرب في تونس.